الفرماجه معاك بزاف ديال الناس تابعين ديك الفرماجه بحال الحماق. هادشي اللي كنقول لك راه ماشي حلمة، وانما كيطرا بالفعل واحد البلاد في الانجليز. كل عام هاد المنطقة هادي كتحتفل بالطقوس الخاصة بها، بانها كترمي واحد الجبنة كبيرة، وخاص واحد من هاد المشاركين كاملين يشدها او اللي يوصل هو الاول للاخر ديال الجبل. بطبيعة الحال حتى شي واحد ما كيوصل بعدامو صحاح، اغلبية ديال الناس كيتهرسوا او لا كيوقع لهم شي مضاعفات خطيرة. السؤال المطروح هو علاش كيديروا هاد الشيء هذا؟ التاريخ ديال هاد الحدث كيرجع اكثر من 600 سنة. بعض من المؤرخين قالوا على ان هاد الشيء جزء من الطقوس ديال هاد القرية. المشكل هنا ماشي هو الطقوس ديالهم، ولكن اللعبة بحد ذاتها، فراه هاد السباق هذا كيتعتبر خطير. اما من ناحية السلطات فحاولوا ما امكن على انهم يوقفوا هاد السباق هذا، ولكن الناس ديال هاد المنطقة هادي بقاو متشبتين بهاد البطولة هادي. فرأي واحد كيربح هاد السباق هذا كيقدموا له واحد الجائزة، وكل عام كيجيو الناس من بزاف الانحاء ديال العالم، وكاين اللي كيجي غير باش يستمتع. والسؤال لكم نتوما، واش تقدروا تشاركوا في شي مسابقة بحال هادي او لا تعطيو اسم من عندكم؟ فشنو غادي يكون الاسم ديال هاد السباق؟